اليمين للشمال. مامادو ديابي رقم 3. ضغط من منتخب غينيا. وبرافو الغندور، برافو محمد عصام الغندور يواصل مسلسل الإجادة. ودي الكرة العرضية تصطدم بأسامة جلال. محاولة خطيرة يلا عصام يا غندور، خطير مرة ثانية الغندور، عصام الغندور يتألق واستر يا رب، والكرة إلى خارج الملعب. ما زال محمد عصام الغندور بفدائية باستبسال يسقط على الماضي المسالم. هذه خطأ من قبل محمود مرعي، لم يقدر الكرة على التقدير الصحيح، والغندور على مرتين بفدائية تصدم الكرة بجسده، وفي النهاية ضربة رأس من مورليس سيلا ولكن إلى خارج الملعب. بص الغندور حط جسمه بمنتهى الفدائية والاستبسال مرة أولى ومرة ثانية. برافو الغندور، احتسب وقت بدل ضائع في الشوط الأول. خطيرة جدا جوه ال 18 عرضية يا سلام يا غندور، استر يا رب استر يا رب. وادي التغطية الدفاعية على مرتين من المتألق محمود مرعي، وفي النهاية تصل إلى الحارس محمد عصام الغندور. اليسار بتبص للحكم ليه؟ نلعب على الصفارة. يا غندور، يا غندور يا نجم. غندور الكرة العرضية جوه ال 18 ضربة الرأس إلى يد الحارس محمد عصام الغندور. مهارته عالية برجله واسع، يلعب عرضية يا غندور يا غندور يا غندور يا غندور يا ولد. دقيقة 88 الوقت القاتل. ادي العرضية وادي ضربة الرأس والغندور متواجد. ركنية بقدم نويل، وادي العرض مرة ثانية، ادي العرض وادي العرضية وادي اللمسة الجميلة بيد الحارس الغندور حارس مرمى. إلى ركلة ركنية، هذه انطلاقة ومحاولة تأتي من جديد على اليمين، ومرور رائع من جانب لاعب المنتخب المالي مرة أخرى مراوغة وتسديدة يا ولد. لا ولديها مشكلة الآن، يعني لو تأهل الآن لصالح المنتخب المالي. حزاري من هذا اللاعب مر وفات، خطير والتسديده بالقدم اليسرى. تواجد في تشكيله المنتخب المصري ايضا بعض اللاعبين المميزين. هذه كره طويله في الامام وصلت سهله الى حارس المرمى، نفقدها بتشكل خطوره بالغه جدا على منتخبنا. هذه محاوله المرور يا ولد يا غندور، روعه يا غندور. لا ركنيه ملعوبه. حزاري هذه كره بالراس تعود سهله الى حارس المرمى محمد عصام الغندور. ولد موهوب جدا اسمه محمد الغندور. ده فين؟ في النادي الاهلي. في الاهلي صحيح. موهبه. الجهاز الفني للفريق الاول للنادي الاهلي. والله انا عندي محمد عصام الغندور ده حارس مرمى منتخب الشباب، ومن الحراس الممتازين جدا في مصر، ورقم 1 في مصر على مستوى السن بتاعه. نعم. وطلع مع الكابتن طارق سليمان طبعا، والدرجه الاولى كان معاهم في ماتش الالومنيوم في الكاس، واتمرن معاهم حوالي 4-5 ايام. والكابتن طارق سليمان كلمني وقال لي بيثني على الولد، يعني بيقول لي ده جول كويس وحارس ممتاز. طبعا لما ياخد فرصه طبعا مع الدرجه الاولى هيعلى اكتر طبعا، وهياخد الثقه اكتر، وان شاء الله يعني يعمل مباريات كويسه في كاس الامم الافريقيه للشباب.
النهارده. نادي الزمالك نادي كبير طبعا، و يعني انت عارف ماتشات الزمالك بتبقى عامله ازاي. الحمد لله احنا كنا مركزين، بنكشنا على التعليمات اللعيبه نفذتها. بشكر اللعيبه طبعا على الاداء الرجولي ده على تنفيذ تعليمات الكابتن كشري. الحمد لله ربنا كرمني النهارده، كنت مؤثر الحمد لله في الماتش. طبعا كابتن شبانه طبعا بيعمل معانا دور كبير جدا، ودي فضل عليا كبير قوي كمان.